السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة تفوق بامتياز. في هذا الفيديو غادي نجاوب على الاسئلة ديالكم اللي كتطرح عليا بزاف، surtout في الخاص. نظرا لانني ما نقدرش نجاوب كل واحد بوحدو، قررت انني ندير هذا الفيديو باش نجاوب على الاسئلة ديالكم. اول سؤال: واش غادي نكملوا المقرر الدراسي كامل في هذه المدة القصيره؟ والسؤال الثاني: امتى بالضبط غادي يتم الاصدار ديال الاطار المرجعي، سواء ديال الناس ديال اولى بكالوريا او ديال الناس تاع الثانية بكالوريا؟ بالنسبة للمقرر الدراسي، غادي تكملوه غالبا، حيت هاد السنة هادي يعني كيف كنشوفوا في الخرجات الاعلامية اللي كيدير الوزير ديال التربية الوطنيه، كيأكد على ان هاد السنة هادي هي سنة عادية رغم الظروف اللي كنعيشوا فيها دابا ورغم هاد الطريقة اللي كنقراو بها ديال التناوب. يعني واخا ما كنقراوش بحال السنوات اللي قبل، ماشي السنة اللي فاتت وني السنوات اللي قبل، يعني كنتو كتقراو chaque jour، واخا دابا حنا خدامين بهذا النظام ديال التناوب، كيأكد ان هذا النظام هذا هو نظام ناجح، وكيأكد على الاساتذة ان ضروري ما خصهم يكملوا المقررات الدراسية ديالهم ويحاولوا الاسراع. المهم يشوفوا شي طريقه باش يكملوا، يعني يا اما يكملوا عن بعد دوك الدروس اللي باقي ليهم، يا اما نتوما كتكملوا الدروس ديالكم راسكم في الدار. يعني كل استاذ كيدير واحد l'effort خرافي باش يحاول يكمل هذا المقرر الدراسي في هذا الوقت الوجيز جدا. يعني الاستاذ مطالب يكمل لكم المقرر، وانتم مطالبين انكم تمشيو وتعاودوا تقراو الدروس وديروا حتى نتوما واحد l'effort كثر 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 باش تزيدوا تفهموا هاد الدروس هادو اللي وليتو كديروهم في واحد المدة اللي هي قصيره. اما بالنسبة لهذا موضوع الساعه، هذه الروينه اللي نايضه على الاطار المرجعي، فالاطار المرجعي لحد الان ما كاين حتى شي حاجة عليه، وما غادي يتم الاصدار ديالو غالبا حتى يبقى واحد شهر ولا شهر ونص الامتحان الجهوي والامتحان الوطني. يعني غالبا حتى غيبقاو لكم شي دروس قلال باش انكم تكملوا المقرر الدراسي، عاد غادي يتم الاصدار ديال الاطار المرجعي. donc دابا كلشي يمشي يت concentra مع الدروس ديالو والمراجعه ديالو ويقرا le maximum ديال داكشي اللي وصلتوا ليه دابا مع الاساتذة ديالكم. و une fois غادي يتم الاصدار ديال الاطار المرجعي، غادي نخبركم به، وراه غادي تعلموا حتى من طرف الاساتذة اللي كيقريوكم في القسم.